إذا موضوعنا عن صحة النساء في شهر رمضان، وضيفتنا الدكتورة رزان حتاحد. دكتورة رزان، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ومبارك عليك شهر رمضان، الله رمضان كريم جميعا والمستمعين إن شاء الله. نصائح عامة في نعم، والحوامل أيضا للسيدات. طبعا نتمنى لهم أن يكون فعلا الحمل سليم وآمن، وأيضا الولادة آمنة وسليمة. أهم النصائح اللي ممكن نوجهها أو اللي ممكن تسألها السيدة لطبيبة النسائية في مثل هذا الشهر الفضيل دكتورة رزان، وما هي هذه النصائح؟ نعم، بالنسبة للسيدات الحوامل بنقسمهم لقسمين. السيدات الحوامل اللي حملها طبيعي ما تشكو من أي أمراض مترافقة مع الحمل، والسيدات يلي عندها حملها مترافق مع أمراض أخرى مثل الضغط أو السكري أو فقر الدم يلي هي كانت سابقة للحمل أو نشأت حديثا مع الحمل. نعم. السيدات يلي عندها أمراض أخرى تحتاج إنها تأخذ علاجات وجرعات أدوية، وإنها تكون دائما يعني تتعرض يعني المستوى الغذائي تبعها على الأمثل المفروض. نعم. ما أتوقع أنه ننصحهم إنهم يحملوا، لأنه لازم يتاخذ الدواء على وقته وإلا بيصير ضرر. ومعروف إنه يعني على حسب أقوال الفقهاء إنه ما بيجوز لا للحامل أو لغيرها إذا كان مريض وإنه يمتنع عن أخذ الدواء يضر بصحته إنه يفعل هذا الشيء سواء صائم أو غيره. السيدات الحوامل يلي ما عندهم أمراض نحاول إنه نركز عليهم على كذا شيء، إنها ما تتعرض للجفاف. نعم. بفترات بيكون فيها الصيام بوقت بالصيف، وإذا كانت فترة الصيام طويلة. نعم. الشيء الثاني إنها لازم تبقى تاخذ حاجتها من المواد الغذائية. الشغلة الثالثة إنها تبتعد عن الإجهاد والحرارة. نعم. يعني ما نقدر نقول مطلقا إنه كل السيدات ننصح لها أنها تصوم، ننصحها أنها تصوم بالأحرى. وما نقدر نقول إنه مطلقا كمان ننصحهم كلهم إنه ما في داعي إنها تصوم. نعم. المريضة ما تصوم، واللي غير مريضة إذا كانت قادرة على إنها توفي شروط الصيام وتراقب نفسها بعده. نعم. إذا كانت أوكي أمورها كويسة ممكن إنها تتابع. إذا حسيت إنها مجهدة أو تعبانة أو إذا حسيت إنه عندها أعراض الجفاف، صداع، دوخة، العنف صارت كمية البول ضعيفة، رائحته قوية، أو حسيت حالة إنها منهكة لسبب ما، فلا يستحسن إنها تكمل صيام. نعم. ويفضل طبعا في مثل هذه الحالة مراجعة الطبيب أو الطبيبة مباشرة، يعني حتى أيضا تتأكد من أنه صحتها بشكل جيد وما تحتاج شيء. وإذا كانت تحتاج إلى أي شيء فطبيب أو الطبيبة يقدم الخطة المناسبة الدوائية أو العلاجية المناسبة أو حتى النصائح. فالأهم أنه يكون هناك مراقبة ومتابعة يعني وبشكل دقيق خصوصا للسيدات. طبعا نتكلم بشكل عام، لكن بالنسبة للسيدات بشكل خاص الحوامل، حتى طبعا نحافظ على صحة وأيضا سلامة الحامل والوليد. بنذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-55-1414 والرسائل النصية القصيرة على 4006، وعبر الحساب الرسمي لإذاعة نور دبي على الإنستغرام لايف نور دبي راديو. وموضوعنا عن صحة النساء في شهر رمضان المبارك. دكتورة رزان، السلام عليكم. وعليكم السلام. إذن فيما يتعلق بصحة الحوامل بشكل أساسي، أيضا ما يتعلق بالدورة الشهرية دكتورة، هل من نصائح أيضا؟ هل الصيام يؤثر على الدورة الشهرية؟ هناك بعض السيدات أو حتى بعض الفتيات يلجأن إلى تناول الحبوب المانعة للحمل أو المنظمة للدورة الشهرية لبقاء الدورة طيلة شهر رمضان الكريم. هل لهذه الأدوية لهذا الأمر أي تأثيرات، أي نصائح في هذا المجال؟ هاي الأدوية هي هرمونات ولها آثار جانبية. نعم. قد تكون السيدة ما هي على بينة إنه هرمون من هالنوع هذا مو دائما بيناسب الشخص الآخر. الصوت ما هو كتير واضح. إذا ممكن بنعاود الاتصال بالدكتورة رزان مرة ثانية، وطبعا ريثما يتم التواصل مرة ثانية مع الدكتورة رزان. هناك رسالة تقول: السلام عليكم، حبيت استفسر عن إبرة السكسيندا لتنزيل الوزن، يتم إعطائها عند
عند عمل عملية البوتوكس المعدة هل لها مضار وما فوائدها؟ طبعا بالنسبة للسكسيندا أو حتى الفيكتوزا وغير ذلك من التسميات تساعد على إنقاص الوزن، ولكن لها تأثيرات جانبية يجب أن تؤخذ بعين الاعتبار، ويجب على كل شخص وكل مريض يعني يوصف أو توصف له هذه الحقنة أو هذه الإبرة أو هذا الدواء أن يعرف بالتأثيرات الجانبية، وعلى الطبيب طبعا أن يخبر المريض عن هذه التأثيرات الجانبية، منها الإمساك، الإسهال، الإقياء، أيضا الصداع، الدوار، التعب، آلام البطن، اضطرابات عديدة، غازات أيضا. وهناك أعتقد يعني أخطر من هذا الأمر، هناك يعني حتى اضطرابات ربما نفسية وقلق واضطرابات النوم، نقص الطاقة، يعني كثير في تأثيرات جانبية لإبرة السكسيندا أو الفيكتوزا. يجب على الطبيب أن يخبر المريض بدقة بهذه التأثيرات التي قد تحدث وقد لا تحدث، يعني قد تحدث لدى البعض وقد لا تحدث لدى البعض الآخر. السلام عليكم دكتورة رزان. عليكم السلام. طيب ممكن تمام نرجع نحكي مرة ثانية عن الهرمونات. بعض السيدات تلجأ لتأخير الدورة الشهرية بغرض الحج أو العمرة أو الصيام برمضان، إنها تصوم الشهر كله. نعم. دائما ننصح إنه إذا في عندها السيدة رغبة بهيك شيء إنها تراجع طبيبتها، تأخذ الطبيبة منها التاريخ المرضي تبعها كامل، تاريخها السابق، تفحصها، تشوف إذا كانت هالشيء هذا هي قد يكون معها مناسب أو قد يعرضها لمحاذير أكثر من غيرها. مثلا حبوب منع الحمل ممكن تسبب تجلطات، ممكن من آثارها الجانبية مو عند كل الناس أشياء تتعلق بالكبد أو الصدر أو ما شابه. فما يستحسن أنه السيدة تستعمل الدواء لوحدها، لأنه شخص آخر مثلا استعملته وكانت مسرورة أنه النتائج المرجوة تحققت. الأفضل أنها تشوف طبيبتها ما ذكرنا. الطبيبة حتدخل بتفاصيل سابقها وحتشوف إذا كان هذا الشيء بناسبها أو لا، وحتنصحها بالدواء المناسب والجرعة المناسبة. نعم. دائما نذكر بضرورة عدم تناول أي دواء إلا بعد استشارة الطبيب، حتى لو كان هذا الدواء يصرف بدون وصفة طبية. بما في ذلك طبعا نتكلم عن الحبوب المنظمة للدورة الشهرية، لأنه للبعض من هذه الأدوية لها تأثيرات جانبية، وأيضا قد تؤثر على القلب وقد تؤثر أيضا على أعضاء أخرى في الجسم. فالطبيب يعرف ما هو الدواء المناسب وأيضا الجرعة المناسبة وطريقة تناول الدواء لحتى ما تحدث هذه التأثيرات نهائيا. طيب دكتورة رزان، مثل ما بنعرف دائما هناك أعراض، مظاهر سريرية. هذه المظاهر السريرية والأعراض قد تكون عامة مشتركة لأكثر من مرض فيما يتعلق باضطرابات المبيض. يعني كيف للفتاة أو السيدة أن تعرف أن لديها مثل هذه المشكلة وألا تعتبرها أن عندها فقر دم أو والله تعبانة أو ما شابه ذلك؟ بالنسبة لاضطرابات الدورة الشهرية قد تكون متعددة المظاهر الخاصة فيها. قد تكون مظاهر فقط مرتبطة بالدورة، يعني أنه مثلا دورة غزيرة أو الدورة دمها قليل، تتأخر أو بتبكر، تستمر وقت كتير، بتغير فوط أكثر من المعتاد، أو أنها تترافق مع أشياء أخرى مثل الكسل أو زيادة الوزن أو ظهور الشعر بمناطق غير معتادة عند السيدات أو غزارته، أو أنه شعر الرأس بيصير أخف، أو أنها مثلا حب الشباب بيصير بشكل أكثر مما هي معتادة عليه. فإذا كان هذا الشيء أي شيء من هالعوارض هي يطرأ على سيدة ما كان موجود عندها مسبقا ويستمر، يعني مو مثلا إذا حسيت حالها دورة شهرية أو يوم واحد مثلا الدورة جتها دورة غزيرة، ثاني مرة كانت أوكي إنه شيء تقلق منه، بس إذا حسيت إنه هذا الشيء يتكرر ويستمر فالأفضل إنها تراجع طبيبتها أو طبيبها يقيم الأمر ويشوف إذا كان هل هي هذا الشيء مرتبط باضطرابات المبيض أو بعض الغدد الأخرى، لأنه الغدد الأخرى مثل الغدة الدرقية أو ما شابه كمان ممكن تأثر على الدورة الشهرية.
نعم. طيب نذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-551414 والرسائل النصية القصيرة على 4006. ونرحب أيضا بمتابعينا عبر الحساب الرسمي لإذاعة نور دبي على الانستغرام لايف نور دبي راديو. ضيفتنا الدكتورة رزان حتاحت، اختصاصية أمراض النساء والولادة في مجمع الدكتور ملهم الطبي في دبي، وموضوعنا عن صحة النساء في شهر رمضان المبارك وأيضا اضطرابات المبيض. طيب ماذا يعني إذا كان هناك نقاط بنية اللون أو غامقة اللون يعني لدى السيدة أو الفتاة أثناء الدورة؟ يعني مع دم الدورة العفو. نعم. عادة أنا أفهمه منك إنه يمكن تكون هي جلطات صغيرة. نعم. يعني دم غزير ومتخثر. دم الدورة الشهرية بطبيعته ما بينزل متجلط، دم الدورة الشهرية بيكون سائل. بس كل دم بيزيد عن عن متوقعه ممكن انه يصير في تجلطات تخثر. فاذا هذا الشيء استمر يستحسن انها كمان تراجع طبيبتها تشوف شو السبب اللي عم يسبب لها الشيء هذا، غزارة الدورة الشهرية عن المعتاد. نعم، دائما تركيزنا على التوعية الصحية، وأيضا باعتبار هذه الأمور يعني تحدث بشكل طبيعي وفيزيولوجي لدى الإناث، فيفترض طبعا أن يتم إخبار كل فتاة بالتغيرات التي قد تطرأ، وأيضا فيما يتعلق بالحالات الطبيعية والحالات المرضية أو الاضطرابات التي قد تحدث، حتى طبعا ما تهمل وتراجع الطبيب أو الطبيبة مباشرة. ودائما التركيز على التوعية، ونتمنى طبعا أن يكون هذا الأمر أن يتم دمج حقيقة لمثل هذه الأمور ضمن المناهج الدراسية، حتى يكون لدينا وعي صحي منذ الصغر للجنسين وليس فقط للإناث. رسالة تقول السلام عليكم. وعليكم السلام. لو سمحتوا، في أي شهر الجنين يبدأ يستوي له الذكاء، وفي أكل يساعد على أن الجنين يصير ذكي؟ ما في شيء مطلقا بيعمل الجنين ذكي أو غيره، بس المفروض أن السيدة تأكل غذاء متوازن. نعم. يعني غذاء فيه البروتينات وفي الفواكه والخضار بكميات معتدلة، ما هي شيء زايد عن اللزوم. يعني ما إذا أكلت فواكه كثير رح يطلع الجنين ذكي أكثر من غيره أو لا. نعم. والأهم حاول قدر الإمكان ما تتعرض للأمراض. نعم. إن شاء الله خير. نعم، الأهم أن يتم ولادة الجنين صحيح الجسم معافى، وطبعا فيما يتعلق بالذكاء وغيره هذا أمر آخر مع مرور الأيام. وطبعا نتمنى دائما الصحة والسلامة للجميع. بعد الفاصل نتابع حديثنا عن صحة النساء في شهر رمضان المبارك. دكتورة رزان، السلام عليكم. عليكم السلام. هناك عدد من الرسائل نحاول نجاوب عليها بسرعة. السلام عليكم، عمري 47 سنة ودورتي انقطعت من 3 سنوات، هل هذا عادي مع العلم أنني أستعمل مضادات الاكتئاب؟ 43 يعني 47 قليلا عن 47. هلا بس عم تقول من 3 سنين صار لها مقطوعة. 47 3 سنين. أوكي. 44 سنة. نعم. يعني هو مبكر نسبيا قليلا عن بعض الناس، بس يعني يستحسن انها كانت المفروض انها تكون راجعه طبيبتها، سالتها انه شو سبب انه الامر مبكر عندها، سواء كان ادويه بتاخذها او ادويه مضادات الاكتئاب اللي عم تاخذها اللي ممكن يكون لها سبب. كل الادويه ممكن لها يكون اثار جانبيه، بس ما متوقعه كثير. بس ممكن يكون عندها امراض ثانيه مثلا سكري، اشياء ثانيه من امراض المناعه اللي هي قد تترافق معها الامر. نعم. طيب أيضا رسالة أخرى، الدورة الشهرية 4 أيام وخفيفة، فما السبب؟ هل هذا الشيء جديد عندها ولا شيء يعني طول عمرها هيك؟ يعني عادة إذا كانت في تغييرات بنمط الدورة لازم تشوف حدا. إذا كانت طول عمرها هيك، يعني مثلا في بعض السيدات بتعتبر إنه الدورة غزيرة وغيرها بتعتبر أنه نفس الدم كميته قليلة، يعني هذا شيء نسبي بين الناس إذا ما أدى لفقر دم أو ما شابه. نعم. يعني عادة نخليها تعمل جدول بتسجل فيه مثلا لما تجيها الدورة الشهرية كم يوم تستمر، كم فوطة العفو بتغير. نعم. وقديش من الفوطة بيكون السطح، وتتناقش مع دكتورتها على أساس تقدر تقيم إذا كان فعلا عندها دورة غزيرة قليلة أو طبيعية. نعم.
أيضا مساء الخير، أنا عمري 40 سنة وعملت عملية ربط أنابيب من 4 سنوات، وعملية الميني باي بس بالنسبة لي البدانة من 3 سنوات، من 4 شهور توقفت علي الدورة، عمرها 40 سنة، وهذا الشهر نزلت بشكل خفيف مع أنها تتوقف، يعني أول كانت غزيرة، حاليا بشكل خفيف جدا، فعندها ربط أنابيب وعندها عملية من عمليات جراحة البدانة. يستحسن انها تشوف طبيبتها اذا كانت الدورة انقطعت عنها فترة وبعدين صارت بسيطة، حتى تشوف شو سببها. يعني احيانا ربط الانابيب اذا كان ترافق مع اضطراب الدم اللي بيروح للمبيض قد يأثر على نمط الدورة الشهرية عندها. نعم. بس عم تقول انه هذا الشيء صار له كذا سنة. نعم. هناك أيضا يعني سيدة تقول أنا أتناول دواء بريمولوت، دواء عندي نزيف مستمر، كيف أقدر أن أخفف من النزيف لأتمكن من الصوم؟ شو هو سبب النزيف المستمر اللي عندها؟ المرض اللي هو أدى عندها للنزيف المستمر، إذا كانت ألياف أو إذا كانت مرض آخر مثلا يتعلق بصحتها ذاتها، ما بنقدر يعني نكون نصيحتنا لها ما هي موصلة، يعني إنه من صحة إنه أخذ برايمولوت أو ما تأخذ برايمولوت، حتى تبين شو السبب اللي هي المرض اللي عندها. نعم طبعا دائما حتى يعني خصوصا صحة طبيبتها بالآخر إنها تأخذ برايمولوت. نحن ما عم نقول البرايمولوت سيء، بس البرايمولوت بيعطى للأشخاص المناسبين مثل كل الأدوية. نعم دائما نقول حتى أيضا بالنسبة لا يوجد دواء آمن على الإطلاق، الدواء الآمن هو الذي يعطى من قبل الطبيب المناسب للمريض المناسب بجرعة مناسبة وأيضا لفترة زمنية مناسبة يحددها الطبيب. ونذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-551-414 والرسائل النصية القصيرة على 4006 وعبر الحساب الرسمي لإذاعة نور دبي على الإنستغرام لايف نور دبي راديو. ضيفتنا الدكتورة رزان حتاحت، اختصاصية أمراض النساء والتوليد في مجمع الدكتور ملهم الطبي في دبي، وموضوعنا عن صحة النساء في شهر رمضان المبارك. ونذكر أيضا بسؤال المسابقة لهذا اليوم، منتج أمين 21K من ميزاته رقم 1 يقلل الإحساس بالجوع، رقم 2 يبني العضلات، رقم 3 ينقص الوزن، ورقم 4 جميع ما سبق. الرجاء إرسال الجواب الصحيح على الرسائل النصية القصيرة 4006 مع الاسم الثلاثي، والجائزة علبتان من منتج أمين 21K بقيمة 1000 درهم يتم استلامها من شركة بلسم لتعزيز الصحة في مدينة دبي الطبية. دكتورة رزان، بالنسبة للدورة طبعا يعني اضطرابات الدورة أو الدورة ترتبط بعدد من العوامل، تؤثر بها عدد من العوامل، منها الوزن، منها الحالة النفسية، الحالة الغذائية، أمور أخرى يعني يجب أن تؤخذ بعين الاعتبار أيضا دكتورة. نعم، الدورة الشهرية يعني هي نتيجة نسق معين من هرمونات الأنوثة، وقد تؤثر عليها عوامل أخرى خارجة عن الجهاز التناسلي، مثلا اضطرابات الغدد الأخرى مثل اضطرابات الغدة الدرقية قد تأثر على سواء إذا كانت الغدة فيها فرط نشاط أو خمول، تأثر على كمية الدورة، على غزارتها وعلى نسقها. في أشياء كتير تانية ممكن تأثر عليها إذا كان هرمون الحليب طبيعي أو غير طبيعي. أمراض المناعة مثل السكر أو ما شابه قد تترافق مع اضطرابات أيضا. فكتير عوامل أخرى، يعني الجسم ما هو يعني كل عضو يعمل لوحده. عادة خصوصا الأعضاء اللي تتأثر بالهرمونات بتكون كتير مترابطة بالعمل المثالي للأعضاء. نعم، يعني حتى أيضا الانتقال من بيت إلى بيت ومن مدينة إلى مدينة، والانتقال يعني إلى عمل وما شابه ذلك، يعني حتى هذه العوامل أيضا قد تؤثر على الدورة الشهرية. يعني الضغوط النفسية بكل اعتباراتها ممكن أنها تأثر على الدورة الشهرية. زيادة الوزن ممكن تأثر، يعني في سيدات تلجأ لأنها مثلا الوزن اللي بيكون كثير ضعيف، هذا الشيء كمان ممكن إنه يخفف الدورة الشهرية وحتى يخليها يعني مثل يقولوا ترتفع، تمتنع فترة معينة لحد ما يرجع للوزن الأقرب للتالي ترجع الدورة الشهرية تنتظم. نعم.
نذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-5514-144 والرسائل النصية القصيرة على 4006 وعبر الحساب الرسمي لإذاعة نور دبي على الانستغرام لايف نور دبي راديو. وضيفتنا الدكتورة رزان حتاحت اختصاصية أمراض النساء والتوليد في مجمع الدكتور ملهم الطبي في دبي، وموضوعنا عن صحة النساء في شهر رمضان المبارك. أيضا نذكر بسؤال المسابقة لهذا اليوم: منتج أمين 21K من ميزاته رقم 1 يقلل الإحساس بالجوع، رقم 2 يبني العضلات، رقم 3 ينقص الوزن، ورقم 4 جميع ما سبق. الرجاء إرسال الجواب الصحيح على الرسائل النصية القصيرة 4006 مع الاسم الثلاثي، والجائزة علبتان من منتج أمين 21K بقيمة 1000 درهم يتم استلامها من شركة بلسم لتعزيز الصحة في مدينة دبي الطبية. دكتورة رزان، هناك أيضا رسالة تقول: ما العلاج بعد النزيف للدورة؟ يعني إذا نزيف الدورة، هيك يعني أفهم من السؤال. أول شيء لازم تعرف شو هو سببه، وبناء عليه بيكون العلاج. أحيانا بيكون العلاج بس بسيط، اللي هو الأدوية اللي تؤثر موضعيا على الرحم، تخفف بتقوي الأوعية الدموية وأنها بتساعد على التخثر بشكل أفضل. نعم. بس لازم أولا نعرف شو سبب الدورة الشهرية الغزيرة. دائما المعالجة السببية هي قاعدة في الطب وليست عرضية. رسالة أخرى تقول: أريد أن أعمل الحقن المجهري أو أطفال الأنابيب، هل يجوز أخذ العلاج والإبر في المساء كي لا يؤثر على الصوم؟ وممكن شرح مختصر لعملية الأنابيب. أتوقع أنه الأدوية للحقن ما أفتكر أنها فيها أي شيء، حتى لو كان أثناء الصيام. يعني الناس اللي مثلا بتصوم تاخذ انسولين او ما شابه حتى بتقدر انها تاخذ الابر. نعم. ارجاع الأجنة هي والله ما بقدر افتيلها فيها حتى ما اكون. نعم. يعني ما عندي فكرة، يعني طيب، لازم تسأل فيها الأوقاف أفضل. طيب، طبعا فيما يتعلق بموضوع الصوم وعدم الصوم، يعني نحن نتكلم من ناحية طبية. طيب، رسالة أخرى تقول: السلام عليكم، عمري 36 سنة، كانت دورتي منتظمة، ولكن عندما أزلت اللولب وهو عادي وليس هرموني صارت ما تجي إلا بالدواء، فما السبب؟ لا، عادة اللولب ما بيعمل اضطرابات بالدورة الشهرية. إذا كان اللولب عادي يعني إنه يخليها ما بتنزل إلا بالدواء، بده يكون في عندها أسباب أخرى اللي تسبب لها إن الدورة الشهرية ما تنزل إلا بالدواء. طيب، لمن أرسلت الرسالة تتعلق بالنزيف بعد الدورة، السبب هو تكيسات تقول في الرحم، يعني تكيسات أو ألياف. تكيسات. نعم. تكيسات عادة ما بتكون بالرحم، تكيسات بتكون بالمبيض. نعم. الرحم ما بصير فيه ألياف، الرحم بصير فيه ألياف. نعم. والشغلتين مختلفات جدا. بالنسبة لتكيسات المبيض عادة بنحاول إنه نحسن الصحة العامة للسيدات، إنه إذا كان في زيادة وزن تخففها. نعم. إذا كان في أعراض أخرى مترافقة، زيادة شعر أو ما شابه، كمان الطبيبة بتعطيها أدوية تناسب إذا كانت عندها رغبة بإنجاب أو ما عندها رغبة بالإنجاب، كل هالشيء. بالنسبة للألياف عادة علاجها بيكون بعد تقييم لمكانها وحجمها. نعم. وعددها والأعراض الأخرى التي تترافق معها. طيب، رسالة أيضا أخرى تقول: أنا حامل في الشهر الثامن، من جهة اليمين من طرف السرة في ألم وحرقة مع شوية ورم، هل ماذا يمكن أن يكون ذلك؟ ورم بجدار البطن على الأغلب، يعني ما يكون في عندها مثلا فتق بالسرة هي ما رتبها، في ألم في حرقة، طالما في ألم في حرقة ويعني ورم، فالأفضل طبعا استشارة الطبيب حتى يتم يعني الفحص. طبيبها أو طبيب الجراحة يكون كمان. نعم، والطبيب يعني يقوم بالفحص ويعني يظهر لديه تماما ما الموضوع. كل الشكر للدكتورة رزان حتاحت، اختصاصية أمراض النساء والتوليد في مجمع الدكتور ملهم الطبي في دبي. دكتورة رزان، شكرا جزيلا لك. شكرا لكم، مع السلامة.